تتواصل محنة ومأساة عائلات جزائرية انقطعت أخبار أبنائها 39 بعد أن تحولت رحلة حراجة جزائريين على متن قوارب الموت باتجاه الأراضي الإيطالية في شهر أكتوبر من سنة 2008. تحولت إلى جحيم بعد جنوح قواربهم في المياه الإقليمية التونسية ليزجون في سجون سرية إبان عهد الرئيس التونسي المخلوع بن علي. 5 سنوات كاملة مرت، لكن لا أحد يعلم مصير هؤلاء، هل هم أحياء أم موتى؟ متابعة في تقرير أحمد حفصي. بعد 5 سنوات كاملة من اختفائهم في ظروف غامضة بسواحل التونسية، 39 شابا جزائريا من عدة ولايات امتطوا قوارب الموت في رحلة غير شرعية باتجاه إيطاليا من سواحل مدينة عنابة، لتقذفهم الأمواج باتجاه سواحل طبرقة التونسية بتاريخ 18 أكتوبر 2008. وبعد انقطاع الاتصال بهم وبعد رحلة بحث مضنية ومضايقات من أمن الدولة التونسي في عهد بن علي، توصلت عائلاتهم إلى أنهم متواجدون بسجون تونسية سرية، لتبدأ معاناة عائلات جزائرية وأخرى تونسية بعد اتهام نظام الرئيس التونسي المخلوع لفلذات أكبادهم بالانتماء لمجموعات إرهابية. وبعد سقوط نظام بن علي والتحول الذي شهدته تونس ما بعد الثورة، ورغم كل المساعي المبذولة التي بذلتها عائلات الحراجة الجزائريين لدى السلطات الجزائرية والتونسية لمعرفة مصير أبنائها، سدت كل الأبواب بالرغم من تطمينات الداخلية التونسية وحركة النهضة الحاكمة بالتحقيق في قضية حراجة جزائريين لا أحد يعلم مصيرهم. وحتى تصريحات السفير التونسي بالجزائر في وقت سابق لتلفزيون النهار زادت من غموض القضية. بقرار من السيد رئيس الجمهورية الدكتور محمد منصف المرزوقي، يعني وقع صراحة عديد الإخوان من الجزائريين، ثم مع الوقت سيكتمل البقية بحول الله. فمن سيكفكف دموع أمهات وآباء هؤلاء؟ وهل من تحرك رسمي عاجل ينهي هذه المأساة؟